نرحب بالجميع. دكتور ماندل هنا. إذا كنت من بين مليار شخص على مستوى العالم الذين يعانون من انقطاع النفس الانسدادي أثناء النوم، فقد تكون مشكلتك من لسانك، ويمكن أن يكون هذا أحد الأسباب الرئيسية للشخير، أو حتى الاختناق والاستيقاظ باستمرار في منتصف الليل. وهذه الحالة يمكن أن توقف تنفسك بشكل دوري طوال الليل، مما يحد من وصول الأكسجين إلى نظامك. وهذا هو سبب شعورك بالتعب والإرهاق عندما تستيقظ. لذلك، إذا علمت أنت أو شريكك أنك تشخر، فهناك بالتأكيد انسداد إما من اللسان الذي يسد مجرى الهواء، أو من العضلات الموجودة في مؤخرة الحلق. لذلك، إذا كان جسمك يصله القليل من الأكسجين، فقد يؤثر ذلك على العديد من المشاكل، ونظام القلب والأوعية الدموية، ونظام الغدد الصماء، والجهاز العصبي، وكذلك جهاز المناعة. ولكن هناك خطر واحد رئيسي لهذه الحالة، وتسمى السمنة، وهي زيادة الدهون التي تؤثر على مجرى الهواء. لذا، فإن السؤال الكبير هو، إذا قللت من الدهون في لسانك، فهل يمكن أن يقلل ذلك من توقف التنفس أثناء النوم؟ والجواب هو نعم. وجدت دراسة من المجلة الأمريكية لطب الجهاز التنفسي والعناية المركزة أن السمنة هي عامل الخطر الرئيسي لهذه الحالة. استخدم الباحثون التصوير بالرنين المغناطيسي لقياس تأثير فقدان الوزن بنسبة 10% على الشعب الهوائية العليا لدى 67 مريضا يعانون من السمنة المفرطة. أظهرت الصور أن تقليل دهون اللسان كان السبب الرئيسي بشكل عام في تحسن درجات توقف التنفس أثناء النوم بنسبة 31%. في الواقع، كلما تم فقدان المزيد من دهون اللسان، زاد التحسن الذي حققه المرضى في توقف التنفس أثناء النوم. يوصي طبيبك بجهاز CPAP لتستخدمها في الليل أثناء النوم. هذا هو المكان الذي يرتدي فيه الناس جهازا على أنوفهم وفمهم، متصلا بجهاز ينفخ الهواء في أفواههم، مما يمنع مجرى الهواء من التضييق. لكن هذا يحمل أيضا العديد من الآثار الجانبية: وجود أنبوب في وجهك، عدم الشعور بالراحة عند النوم، والاستمرار في النوم. ماذا عن كون شريكك بجانبك، ونزيف في الأنف، وجفاف الأنف، ومشاكل الجيوب الأنفية، والقائمة تطول. نحن نعلم الآن أنه لا يوجد شيء اسمه تقليل حجم بقعة ما، وإلا لكان من السهل أن تفقد الدهون في لسانك. لكن يجب أن تفقد الدهون داخل جسمك كله. قلبك ورئتيك وأعضاؤك ستحبك وأنت تفعل هذا. سينخفض السكر أيضا، وكذلك ضغط الدم. سترتفع طاقتك إلى مستويات عالية. ومع استمرار حصولك على هذا الزخم وحرق الدهون، سترى الكثير من التغييرات الإيجابية عندما تنام. لذا، فإن رسالتي للعالم هي أنه إذا كنت من بين مليار شخص يعانون من هذه الحالة، فإنني أوصي بالبدء في إنقاص الوزن. عندما تتخلص من الكيلوغرامات، سيبدأ جسمك في تقليل الدهون داخل لسانك وعضلات الحلق، وستحصل على نوعية النوم واستعادة الحياة التي تستحقها. يرجى مشاركة هذا مع أصدقائك وعائلتك، واترك تعليقاتك أدناه، والأهم من ذلك، اجعل يومك يوما رائعا. أنا الدكتور آلان ماندل.